انا كنت شحال هادي، دابا انا في عمري 22. ملي كنت باقا في ال lycée كنقرا، كنت كنعرف واحد العايل. ايه، العايل د الروايه. ايوا، المهم كنت كنعرف واحد العايل، يعني شي عامين وحنا مع بعضياتنا. صافي، ما عرفتش شنو وقع، هو تزوج، ما نعرف يمكن كيتفلا ولا ما نعرف، تزوج، الله يسهل عليه. صافي دازت، انا كنت عرفتو ملي كنت عمري 17 عام، يعني عامين كنت عمري 19 عام. دازت واحد المده، كنت انا خديت البكالوريا ديالي، دخلت كنقرا infirmière، تعرفت على واحد الولد، صافي عجبته، بقى لي بغيت نهضر مع الدار ديالكم. صافي جا خطبني على سنة الله ورسوله. المهم درنا داكشي، نهار الخطبة انا باش نتفاجأ باللي خاه هو ديك العائلة اللي كنت معاه. كنتي معاه الى اي حدود؟ لا، كنت معاه، يعني كنا عائلة في المدرسه، فهمتي كيفاش؟ لا. اي couple في المدرسه. لا، ماشي كاي couple، ال couple ديالنا ديال شحال هادي كيشوفك من البعيد، ماشي بحال ديالكم. ما المهم ما كانتش شي حاجة تجاوزات. لا، ما كانتش شي حاجة بحال هكا. مأكده؟ اه، مأكده. كملي. صافي، دابا ملي حنا ضربنا الكارت، تزوجنا، دابا عليه شي 6 شهور. دابا عليه شي 6 شهور باش تزوجنا، جينا سكننا في الدار ديالو. يعني في الدار د عكوزتي. فاش جيت تزوجنا في دار عكوزتي، حتى هو ساكن هو ومراته هنايا. انا هادشي كنشوفو في افلام ديال الشادو، ديال افلام قصيره. صافي، ديك الساعة قالت لها وحده علاش فرحانه؟ فرحانة حيت شافت لوستها قرا معاها في التحضيري. كملي. ما قراش معايا في التحضير، قرا معايا في ال troisième. حنا عرفناها في ال troisième année، راه كنضحكوا. انت توريني فرحانة تلاقات مع لوسها، الزميل ديال الطفوله، ها كنضحكوا انا وياها. قلت راه فرحانة لقات الزميل ديالها ديال الدراسة في الدار. كملي. المهم صافي، ديك الساعة دابا 6 شهور هادي ما كانش كيهضر معايا. في هاد 3 شهور هادي الاخر بحال اللي بدا كيبغي يجي يهضر معايا، عرفت كيفاش؟ بحال مرة اخرى عاوتاني ما كان حتى شي واحد في الدار، جا هو كيقول لي بغيت نشرح لك، بغيت نهادي، بغيت نعاود لك شنو وقع، بغى يشرح لي شي. صراحة قلت له انا واحد السيد تزوجت ونسيتك، وانا ما على باليش بهذاك ولد الناس اللي انا معاه دابا باللي هو خاك، والا كان خاك ما عندي. ماشي، بلاتي بلاتي، نقولوا الافلام ديال الشادو ديال افلام قصيرة ما كنفهموش. فسري لينا، ما وراك تصاور خوه، ما جا خوه في الخطوبه؟ حيت افلام قصيرة ديما كيديروا خوه بحال مشى permission وعاد رجع. انت فين مشى هذا؟ ما كانش في الخطوبه، ما كان فيه. لا، انا قلت لك فاش عرفته في الخطوبه. انا فاش شفت خاك قلت لك déjà، قلت لك شفته في الخطبه ديالي. انا كيجيني، يا ربي تسمح ليا، مع احتراماتي، ماشي كنضرب في الاعراض، وانما كتجي قاصحة تكوني واحد الانسان كنتي كتبغيه ومشى تزوج وسمح فيك وخديتي خوه، وجاي كيقول لك اجي نشرح لك وانت ضاربه الكاغيط بخوه، كتجيني بحال حاشا وجهك الميوعه. شوف، هو انا vraiment فاش شفتو تصدمت، ولكن ما بغيت نقول والو، واخا حيت الصراحة ولد الناس وطلع معايا راجل، ما حد جا الدار ديالنا وشافني، ما خرجنا. حنا ما داويينش على راجل وجا للدار تانتيا، حنا داويين على le problème d'avant اللي كنتي مع خوه ومشى تزوج وسمح فيك. حنا ما داويينش على جا للدار ولا جا من الباب. هو كان دابا انا اللي ضرني، هو كان يعمل بحالي انا شفتو بحالي ما شفتوش، بحالي ما كان والو، واخا تقصات عملت راسي بحال ما عمري عرفتو. donc علاش حتى دابا عندك ما جا عندي يقول لي نشرح لك، فهمتي؟ انا بعدا ما نبغيش نتحط في هاد la situation، لان فيها يا ربي تسمح لي، واخا ما كان والو بينك وبينه، غير كنتي كتبغيه ويبغيك ومشى تزوج وسمح فيك، كتجي بحال زعما ربي تسمح لي داكشي المحارم. وعاد ديك ديال اجي نشرح لك علاش خليتك، تقدر تجي من موراها بزاف ديال الشروحات، شوية كتجيني صعيبة انا مع احتراماتي. Vaut mieux à mon avis انا على الاقل ما تعيشوش دار وحده، على الاقل في نظري انا. وحيتاش هو خصوصا في هاد الايام، قلت لك الاخرانية، خصوصا الايام الاخرانية بحال ملي كنكونوا جالسين كاملين بينا كيبقى يعمل واحد الشوفه في شكل. لا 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 لا. بدا كيلاحظ. انا صراحة ما بغيتش تجبد لي شي مشكل مع راجلي، ما بغيتش نخسر داري بالسبه ديالو هو. Mais فيما كنهضر انا مع راجلي كنقول له بغيت زعما نبدل الدار ونمشيو نسكنوا فيه بوحديتنا، بحال اللي كيحسب راجلي في شكل، فهمتي؟ قالت لي خالتي هذه راه غير باغا دير اشهار، ولا كانت دير اشهار فاشلة في حياتها، ما دخلوش عندها 24 كيلو لياتها. باغا دير اشهار، اش من اشهار ديال كانت جالسة كتهضر على راجلها ولوسها اشهار؟ وراه عيب وحشومه وعار، راه عيب وحشومه وعار. انا ما نبغيش هاد la situation حتى شي واحد ما نبغيها. انا ما كذبش ما عجبنيش الحال، لان كنت انا بعدا ما نديرهاش. ما حنا كنا في ال quatrième ولا ال cinquième، كتكوني كتقرا كيعجبك واحد السيد، ولكن راه ما كنتمناش تاخدي خوه. انا كتجيني هذه خيانة واخا ما كان بيني وبينه والو. حنا في ال quatrième المراهقه، ما كناش كيعجبك شي واحد في القسم ولا في الاستراحه، ولكن ما نقدرش ناخذ خوه. ما تجيكش كيفاش انت كنتي كتشوفي فلوسك في واحد غيصدق لوسك، راه كتجي طايحة. انا كتجيني بعدا مع الافكار ديالي ما نقدرش، انا كنقول ما نقدرش وربي شاهد عليا، صعيبة. غنمشي واخا تكون الخطوبة وغنشوف خو غنمرق، ما نقدرش نتحملها. مسألة ما يولي ما ربي تسمح ليا. وعاد في دار وحده ساكنين وكيشوف فيا شي شوفات وكناري، كيجيني بحال يعني كنقلل من راجلي ولا جاتني قاصحه.